السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هاد القناة ديال كريمة الريف. قلت اليوم غنصايب معكم السفه المدفونه. كيف ما كتشوفوا خوتي، عندي الدجاج، اي دجاج كان عندكم، ماشي ضروري الفخاد، المهم واخا تكون عندكم غير الصدر ولا الدجاجة ديروها. هاد الفيديو درته خاصة للمبتدئات. كما كتشوفوا عندي الدجاج، عندي الثومه، عندي الابزار، عندي الخرقوم والسمن الحر والعود تاع القرفه كبير هذا اللي عندي هنايا، وشوية د الملحة وثلاثة د البصلات كبارين شلطتهم، وقويطات ديال المعدنوس والقزبر كيف ما كيبان لكم في الصورة. اللي بغى يشرمل الدجاج، شوفوا الا درتو واخا ما شرملتوش الدجاج، درتو فوق البوطه ونقصتو عليه غيجيكم فن بحال كنتو مشرملينو. الا جهدتو البوطه ديما الطياب كيجي باسل، ديما تبقاو تنقصوا في العافية، الطياب غيجيكم زوين وما تكثروش المرقه. كيف ما كتشوفوا خوتي، انا دايرة الدجاج ديالي ليه كامل وغندير البصله، كلشي غنديرو، ما غندير حتى نقيطه ديال الماء ما غنديرها. الثومه درت 3 الفصوصه ديال الثومه اللي درت. صافي ما غندير لا ماء لا والو، غنخلي داكشي يتشحر مزيان مزيان، هو الراس وغيطلق الماء. دابا تشوفوا شحال ما كتلتو البصله غتجي الدغميره مزيانه. انا اكتفيت ب3 ديال البصلات كبار. كيف ما كتشوفوا غندير زيت الزيتون وزيت المائدة. غنخلطو مزيان مزيان، غنديروها فوق العافية، نقصوا البوطه نخليوها طيب على خاطرها. هانتوما البنات بعد ما تقلى الدجاج ديالنا ها كيفاش جا، ما درت فيه حتى نقطة ديال الماء ما درتها. و surtout هاد السفه درتها خاصة المبتدئات اللي كتجيهم السفه صعيبة، هادي راه ساهله وكطيب دغيا دغيا. هاد الطريقة اللي غنصايب معكم، عندي تما الحليب بودغ وعندي السكر glace وعندي الشعرية، نسيت ما وريت لكمش الزبدة والزبيب، دابا نوريه لكم. انا كنستعمل هاد الشعرية نتاع داري، هادي اللي عندنا هنايا متوفرة في الحقيقة. صافي درت شوية الزيت، غندخل فيها زيت مزيان مزيان كيف ما كيبان لكم. كنتمنى هاد la vidéo يعجبكم، كنتمنى كيف ما العادة ما تنساونيش باللايكات ديالكم بالدعم ديالكم، فضلا وليس امرا. انا عارفه كلشي كيعرف يدير السفه، ولكن كاين المبتدئات اللي مقبلات على الزواج اللي باغيين يتعلموا. كاع كنا هكا، قال لك واحد المثل، المراة كتعلم حتى تموت، ما كايناش حتى شي مراة اللي غتقول لك انا عارفه انا هادي انا هادي. صافي دابا خوتي غندير هاد التفوره الاولى. بحال الزبيب رقدته في الماء بارد، المهم اكثر من نص ساعة. صافي انا الوالدة قالت لي ديري ليه هاد الثوب باش هكا يتفور مزيان وما يبقاش يخرج البخار من الجناب، وداك الشيء اللي درت كيف ما العادة حتى انا كنديرها. هو الدجاج ديالنا هنايا راه طايب، غنقص عليه. صافي بعد ما تفور التفوره الاولى. ودابا هنايا درتها بالماء بارد، هاد الغراف كان فيه الماء بارد، غنفتحها به مزيان مزيان بال fourchette، راه كتفتح بسهولة يعني كاع ما تخافوا منها. احسن من ديك الطريقة خويو عليها الماء سخون عاوتاني ماء سخون ماء سخون. انا كنديرو غير مرة واحدة، في الاول كندير الماء بارد كنحل بها الشعرية ديالي. هانتوما صافي غنصفيها. نتوما كتحطوها، نتوما كتحلوا فيها هكا باش ما تبقاش لكم مجموعة. بعد ما تسقطرات مزيان مزيان من داك الماء صافي غنردها تفور عاوتاني التفوره الثانية. صافي بقات لي دابا غير تفويره واحدة، التفويره الثالثة وهي واجدة معنا، راه دغيا دغيا كتوجد. صافي هنايا كان الدجاج طاب، دابا غنحيدو كيف ما كيبان لكم. صافي دابا انا الدغميره ديالي غنخليها تدغمر مزيان مزيان. اللي بغى يزيد القرفه، اللي بغى يدير السكر، انا في الحقيقة ما درت القرفه لا سكر، خليتها هكاك. صافي غنحيدو العظام كاملين. صافي البنات بعد ما فرتت الدجاج ديالي دابا غنديرو في هاد المرقه كيف ما كيبان لكم. صافي غنحركو كلشي باش يتجانس المكونات كلهم يتخلطوا مزيان، المرقه والدجاج. صافي بعد ما الدجاج ديالنا طاب خليته تشرب مزيان مزيان. دابا هذه هي الاخرى ديال التفويره اللي عندنا كيف ما كيبان لكم. صافي غنحل الشعرية ديالي السفه ديالي بال fourchette، ضروري استعنوا بال fourchette. صافي هنايا غنخوي عليها الماء طايب، غندير مليحة. صافي غنخلط مزيان مزيان، غنخوي عليها الماء طايب نفس الماء بعدا اللي كان كيتفور فيه. صافي ضروري الفرشات كيف ما قلت لكم باش تحلوا السفه ديالكم. كنتمنى هذا الفيديو ما يجيكمش طويل، ما بغيتش نحيد لكم المراحل ولا والله. هاد الطريقة راه ساهله احسن من ديك الطريقة اللي كديري المسخون المسخون. صافي هنايا غنصفيها مزيان مزيان، خصها ضروري تصفى من داك الماء. صافي غنخويها عاوتاني بعد ما تصفات مزيان السفه ديالي. دابا غنخويها هنايا في القصريه. صافي غندير ليها السكر glace، غندير ليها الزبدة، غندير الحليب المجفف كيعطيها واحد المذاق ما نقولش لكم زويون. انا استعملت نيدو. اللي بغى يستعمل البرقوق، المشماش، اللوز، كيكونوا شي ضياف هكا. انا في الحقيقة الدراري ما كيبغيوش ليا المشماش والبرقوق، كيبغيو هكا اللوز. صافي داكشي اللي درت، داك الزبيب اللي كنت رقدته في الماء كيف ما قلت لكم، رقدته في الماء بارد شي نص ساعة ولا اكثر. من بعد ما ساليت اكثر من نص ساعة، صافي دابا غندير الشعرية ديالي هنايا. غنردها تفور même pas واحد 10 دقائق صافي، حيت راه كلشي طايب. صافي بعد ما طابت السفه ديالي دابا غنديرها هنا في القصريه. هنايا غنمونطيها معكم. انا عندي هاد ال moule ديال الكيكه، صافي غندير واحد الكمية ديال السفه. غندير الدجاج كيف ما كيبان لكم. صافي درت فيها شوية اللوز هنايا. يعني هاد الطريقة اللي درت لداري، هاد الزواق، هاد سميتو على حساب الدار اللي كانوا عندك ضياف، ديري المشماش، ديري البرقوق، عمرية باللوز. صافي انا غنزوقها غير هكا في الطريقة كيف ما كيبان لكم، كل واحد يتفنن كيف ما بغى. انا كانت معايا بنتي كتقول لي ماما لا ما ديريش هكا، ماما ديري هكا. قلت لها انا بغيت هكا غندير هكا. انتم البنات كانت هذه هي السفه ديالي، هذه هي الغديوه ديالي كيف ما كتشوفوا. صافي غنحلها معكم، يا ربي ما تحشمنيش. لا ما حشمتنيش صراحة، جات هي هذيك. صافي اخوتي كان هذا هو الغديوه ديالي، كانت هذه هي السفه ديالي اللي وجدت معكم. كنتمنى تجربوها. ورافقتها بهذا الفلون كيف ما كتشوفوا، راني حطيتها معكم في القناة ديالي اللي كيجي ما نقولش لكم. المهم كانت هذه هي الغديوه ديالي وشاركتها معكم. كنتمنى ما تنساونيش باللايكات ديالكم، بالدعم ديالكم، بالكومونتيرات ديالكم، فضلا وليس امرا. في امان الله وحفظه، السلام عليكم.